هستأذنكم بس معايا تليفون من الزميلة العزيزة لميس الحديدي. أهلا يا لميس، ازيك؟ مساء الخير يا خيري. مساء الخير لضيوفك طبعا الأعزاء. يا أهلا وسهلا. ولجمهورك الكبير. ربنا يخليك يا لميس. أنا آسفة إن أنا هاخد من وقتكم 5 دقايق، لكن الحقيقة خلوهم 3 يا لميس. أنا أنهيت برنامجي النهارده وأنا بقول إن أنا عندي حكاية طويلة لازم هحكيها طبعا بكرة للمشاهدين في قلب مصر، لكن وصلني قبل ما أختم البرنامج بدقائق قليلة تصريح لسامي الشريف بيقول على الحياة ان هو بينفذ قرارات على ما اعتقد من سبقوه، بان كل العاملين في برامج قلب مصر ومصر النهارده مش هيكونوا موجودين من الخارج، يعني مش هيكونوا موجودين على التلفزيون الاسبوع الجاي. وانا الحقيقه طبعا هأثني على كل اللي انت قلته، انا اتقال لي بالظبط لان انا كنت على الهوا، لكن انا مستغربه جدا هذا التذبذب وهذا التراوح في اتخاذ القرارات، وازاي ان اللي بيتقال لنا في السر غير اللي بيتقال لنا في العلن. هذا الرجل كنا معه في مكتبه من 48 ساعه بالظبط، كنا نناقش موازنه وانتهت اللقاء بعد 2 ساعات. بيشرفنا وجودك ووجود كل ستاف قلب مصر على شاشة التلفزيون. انتوا برنامج محترم، بتقدموا خدمة إعلامية وبتقدموا دعم مادي قوي لاتحاد الإذاعة والتلفزيون، والكلام ده كان شاهد عليه البروديوسر زميلي هاني لطفي وكان معايا في هذا الاجتماع. بعد ما خلصنا واتنشر الكلام الغريب اللي في الأهرام امبارح سألناه، أنا سألته على التليفون، قال لي يا أستاذة هو الكلام اتاخد اوت اوف كونتكست، معلش أنا بتكلم باللغة الإنجليزية لأنها ساعات بتبقى أسهل لي. الكلام اتاخد خارج سياقه، لكن طبعا لا يقصد انت قيمة اعلامية وكل الاستاف اللي معاكي قيمة اعلامية ومادية للتلفزيون لا يمكن التنازل عنهم. 3، هذا العرض الرسمي المقدم لي من صوت القاهرة الذي نتفاوض عليه حاليا لرعاية قلب مصر ولإنتاج قلب مصر، العرض ده ايه؟ وهمي؟ بحلم مثلا؟ بتخيل؟ بنام واصحى الاقي حاجات مش مفهومة؟ هذا العرض هو عرض رسمي مقدم ليا من ابراهيم العقباوي ووليد العيسوي، وبنتفاوض. ده احنا بنتفاوض على حجم الاستوديو، ده احنا بنتكلم الاستوديو. طب نقدر ننقل في استوديو التلفزيون ولا ما نقدرش ننقل في استوديو التلفزيون؟ ده كله ايه؟ وهم؟ كنت نمت وصحيت واكله اكله مثلا تقيله ولا حاجه؟ 4، انا لن اتنازل على ولا موظف من قلب مصر، لن اتنازل على ولا معد ولا عامل البوفيه اللي بيشتغل معايا. هذا الستاف هو اللي عمل البرنامج ده واللي قام على اكتافه هذا البرنامج، اللي استطاع ان يحقق خلال سنه هذا التواجد وهذا المكان ماديا واعلانيا واعلاميا. فانا مش قادره افهم الحقيقه يا استاذ خيري، هي الناس هكذا يقاد التلفزيون ولا هناك مسؤولين بيقرروا ان يمتطوا صهوه جواد البطوله على اعناق زملاء صغار؟ انا ما بتكلمش عليا او عليك، انا بتكلم على زملائنا العاملين من الخارج اللي هم عددهم بالنسبه لي انا عدد مش كبير، انا 20% فقط من العاملين بالخارج في المبنى من التلفزيون اهو في البرنامج، وعندك انت اعظم زملاء اكفاء انا عارفاهم لاني اشتغلت معاهم. هل يمتطي المسؤولين الان او المسؤولون الان صهوة جواد البطوله من اجل ارضاء او الحفاظ على مقاعدهم وكراسيهم بيمتطوها على رقاب هؤلاء الصغار؟ هو ده يقاد التلفزيون؟ أذكر سامي الشريف، أذكره أن المطلب الأول للمتظاهرين هو إقالة سامي الشريف. شكرا. هذا هو المطلب الأول. أشكرك يا خيري، بشكر كل زملاء. أنا أسفة بس أنا لا يمكن ان انا انام النهارده، وانا اسفه ان انا خدت من وقتك، لكن انا ما اقدرش استنى لبكره، لكن لا يمكن ان انام وزملائي في برنامجي يشعرون بالضيم ويشعرون بالظلم ويشعرون بهذا الظلم الغير مفهوم والغير منطقي في برنامج اشتغلنا وحافظنا على مصداقيته قبل الثوره وبعد الثوره. انا ما بتكلمش على لميس الحديدي او عن خيري رمضان، انا بتكلم على كل زميل صغير. انا لما قعدت كنت قاعد علشانهم، انا ماشي بس كنت قاعد علشان الزملاء ما يقدروش لحد ما ينتقل البرنامج بشكل محترم يحافظ عليه، لان هم اللي صنعوا نجاحه مش احنا بس. هم دول اللي انا بدافع عليهم وسابقى ادافع عليهم حتى اخر يوم في برنامجي، اللي انا مش هاعلن حين اعلن،
ولا يعلن احد عني على الاطلاق متى ارحل ومتى يغلق هذا البرنامج. هذا قراري وليس قرار اخرين، ولن يتخذوا اخرين ولو كانوا قيادات، لن يتخذوه نيابه عنه. اشكرك يا استاذ. متشكر يا بس، الله يخليك. استاذنكم معانا الدكتور سامي الشريف عملا بحق الرد. لا اتفضل. لازم اديله فرصته. مساء الخير يا دكتور سامي. مساء النور. اهلا يا خير. اهلا وسهلا. اهلا بيك. انا طبعا سمعت الحته الاخيره الحقيقه من الحلقه من مداخله الاستاذه لميس الحديدي. نعم. وهي صادقه في كل ما قالته لما جت قابلتني هنا في المكتب، وانا قلت لها فعلا حضرتك اضافه وتشريف لاي شاشه بتشتغلي فيها، والتلفزيون المصري حريص على وجود حضرتك معانا. المشكلة اللي عندنا هي مشكلة أن القرار الذي اتخذ بعدم التعامل مع ناس من الخارج أو تخفيف التعامل مع ناس من الخارج كان قرار قبل ما أجي. ده قرار رئيس الاتحاد السابق، وهي قالت احنا اتفقنا مع اللواء طارق المهدي على ان احنا نقلل الاجور بتاعتنا ونستمر زي ما احنا. قلت لها انه هذه الاجور بيدفعها صوت القاهره، لو صوت القاهره مستعد يدفع هذه الاجور زي ما كان في الاول احنا ما عندناش مانع. اتكلمت مع صوت القاهره قال احنا ما نقدرش ندفع هذه المبالغ، لكن من حرصي على ان تكون معنا وان يكون هذا البرنامج النموذجي الذي قدم خدمه جميله وجيده ورفع من اسهم الشاشه المصريه، لو تنتجوه لنا يا شركه صوت القاهره كاملا وناخده كبرنامج اعلاني، انا ما عنديش مانع على الاطلاق، بس نخفف بعض النفقات الكبيره اللي منها الاستوديو المؤجر خصيصا لهذا البرنامج في مدينه الانتاج الاعلامي، والذي يتكلف نحو 3 مليون جنيه سنويا، ولا يستخدم الا لتسجيل هذا البرنامج. قلت له لو انت عملت هذا الاتفاق مع مدام لميس يبقى حاجه عظيمه جدا، واحنا ناخد البرنامج برنامج اعلاني منتج من صوت القاهره، لا دخل الاتحاد به في زياده التكلفه. وقال لي انا هتكلم مع مدام لميس في الموضوع ده، والمفاوضات لسه بيني وبينها، وكان اخر كلام امبارح بالليل ان احنا بنحاول نتوصل الى اتفاق علشان يستمر البرنامج لكنه كبرنامج اعلاني ياخذه اتحاد الاذاعه والتلفزيون من شركه صوت القاهره. حتى الان لم يبلغني بمدى الوصول للاتفاق النهائي، وكان شروطنا مش شروطنا يعني ملاحظاتنا انه يكون الكاست اقل، التكلفه بالنسبه للاستوديو بتاعنا ما نقدرش ندفع التكلفه دي، وفي استوديوهات ثانيه ممكن الاستعانه بيها، وقال لي احنا بنحاول نعمل هذا الكلام. هذا ما اقوله دكتور سامي. نعم. هستاذن حضرتك بس في سؤال صغير. حضرتك بتقول لي هو لسه ما ردش عليك. ما ردش عليا. نعم. والكلام ده من 48 ساعه. ايوه. وحضرتك كنا بنتكلم النهارده وصل الاتفاق معاه ولا لا؟ ما انا فاهم. وصل الاتفاق معاه ولا لا؟ انا فاهم يا فندم، بس سؤال صغير بس. اتفضل. وفي قياده في القوات المسلحه بتتناقش وتقول لابد ان ندرس الموضوع، لان الاعداد كبيره جدا اللي بتشتغل هنا، ال 150 هنا حضرتك لازم تعينهم لان هم على قوه التلفزيون، وعدى السنه حسب القرارات السابقه برضو اللي حضرتك بتتكلم عليها. هل من الطبيعي ان رئيس اتحاد الاذاعه والتلفزيون في التلفزيون المصري عندما يريد ان يفصح عن معلومه يذهب الى برامج اخرى يتحدث فيها، وعنده البرامج المعنيه اللي لو حضرتك قلت هطلع ضيف واجي عندكم نشرح للناس حفاظا على كيان برنامج محترم بقاله اكتر من 6 سنين، في عاملين ما بيناموش في الوقت اللي كان الموظفين في التلفزيون ما بيجوش، وبنيجي تحت ضرب النار والتهديد، ينفع يتقال في قناه ثانيه يا دكتور سامي؟ يعني هل ده الطبيعي؟ اللي اتقال في القناه الثانيه ان حضرتك تطلع تقول برنامجين سينتهوا هذا الاسبوع في قناه ثانيه في تلفزيون ثاني مع كامل الاحترام ليهم؟ السؤال بيتقال البرنامجين مش بينتهوا، الكلام محدد على من يعملون يا فندم. يا فندم يتقال مش يتقال في المبنى اللي انت بترأسه. نعم. يعني انت لا تثق في مبنى كامل بترأسه عنده 570 برنامج، عنده بس 24 ساعة على مدى 13 محطة، لكن نعم. ترى ان من المناسب انك تطلع في قناة خاصة تقول هذا الكلام، فالزملاء اللي بيشتغلوا في هذا المبنى يعرفون مكان تاني؟ دي جديدة. أنا كنت رايح البرنامج ده عشان اتكلم عن الموضوع ده. دي جديدة. بس دي جديدة يا فندم، تقول لهم هذا شأن خاص بالتلفزيون. ده شأن خاص بالمبنى اللي انا برأسه هتكلم فيه ومع هؤلاء. لكن انا كلمت حضرتك تليفونيا. ده انا وانت يا فندم، في عاملين هنا ما يعرفوش الكلام ده من بره.
هل انت طلبتني عشان اتكلم في الموضوع ده؟ لا يا انا ما عرضتش على حضرتك النهارده، انا ما عرضتش على حضرتك النهارده، قلت لك ان حبيت تطلع في البرنامج تتحدث فيه، ما حصلش ده النهارده؟ انت قلت لي لو حبيت تطلع، انا كنت في اتفاق، انا واحد الحياه من بدري من اول امبارح متفقين. حضرتك اعلاميا حضرتك استاذ اعلامي كبير، هل حضرتك استاذ اعلامي كبير لازم احترم رايك؟ ترى ان من المناسب ان رئيس مؤسسه يعلن خبر داخل مؤسسته في قناه ثانيه؟ في خبر ايه؟ الخبر على انه انت بتقول البرنامج ينتهي، لا انا ما قلتش البرنامج ينتهي، ان الناس اللي بتعمل في هذا البرنامج هل هينطبق عليهم ما ينطبق على البرامج الاخرى؟ يعني الناس اللي بتشتغل هنا ممكن تفهم ايه؟ يعني انا من بره ومبلغ ان انا ماشي وموجود مؤقتا ومتطوعا من تمام. الزملاء اللي من اول ما جيت وانا قلت الكلام ده، الزملاء اللي هنا ال 150 اللي بيشتغلوا في هذا البرنامج، والزملاء اللي مع الزميله العزيزه لميس الحديدي، وكلهم ناس محترمين وعندهم طبعا تاريخهم وعندهم خبره كبيره جدا. هل الطبيعي ان يعرفوا راي حضرتك من بره؟ ما يجوش طب اطلبهم للقعاد، مش عايز تقولها في التلفزيون، لكن يسمعوا في اهاليهم يتصلوا بيهم يقولوا لهم انتوا خلاص هتروحوا؟ هم فاهمين ايه وضعهم الان؟ بقول يا استاذ خيري ما قلناش ان البرنامج هيتلغي، لان البرنامج ده حق الاتحاد. ما انت معترض على المبالغ اللي بياخدوها يا فندم، ما هم يفهموا ان هم كمان هيمشوا، يعني طب ما انا بدون مبالغ وماشي. امكانيات الاتحاد ما اقدرش ادي المبالغ دي وانت عارف. يعني طب وهم سامعين حضرتك دلوقتي يفهموا ايه؟ يعني ان هم ماشيين ولا يطلعوا لحضرتك بورق علشان يتعينوا حسب القرار اللي اتخذه اللي قبل حضرتك، ان كل من مر عليه 6 شهور في هذا المبنى يعين، ودول بقالهم سنين. حضرتك هتعينهم؟ بتعاقد لو هم ليهم تعاقد؟ طبعا تعاقد دائم يا فندم وبيقبضهم الاتحاد. خلاص لو تعاقد يتعينوا. حضرتك هتعينهم يعني؟ هتعين ال 150؟ لو هم عايزين يتعينوا وحقهم يتعينوا، لكن احنا بنقول الاستفاده بالكوادر الموجوده والاستفاده من بعض الكوادر اللي في كاست العمل اللي من الخارج اللي ما فيش يعني زيهم خالص، ممكن نستعين بيهم برضو، لكن يكون الاولويه للناس. انا ما اعرفش هل ده خطا ان الناس اللي موجوده جوه لو عندي 80 ده لازم ياخدوا فرصتهم يا دكتور، ما بيشتغلوش. دكتور سامي حضرتك عندك 24 ساعه هوا، عندنا 13 قناه تقريبا. يعني لازم كان يبقى في فرصه عظيمه لكل الزملاء الاعزاء في هذا المبنى انهم يشتغلوا، ولا بد ان تكون هناك افكار جديده ويشتغلوا ويلاقوا فرصه، ده ما اشتغلوش تبقى جريمه في حقهم طبعا، وان ما اتدربوش وخدوا فرص وطلعوا على الشاشه ولابد انا اقوم ويجوا يقعدوا. بس ده مش معناه ان في 150 تانيين سيادتك هتضطر تعينهم ويعرفوا اخبار مشيهم من قناه اخرى. انا معايا الزميله لميس الحديدي على التليفون وهناخد وقت زياده شويه اعوض ضيوف الاعزاء في الاستكمال. ايوه يا لميس اتفضلي. مساء الخير يا دكتور باتينيا. مساء الخير. خيري معلش ما ياخدكش الحوار لفكره اللي من بره ولا من جوه، احنا كلنا بنعمل في التلفزيون المصري. ما ياخدناش الحوار، معلش انا اسفه يا دكتور، ما ياخدناش الحوار لكي تضعنا في مواجهه، ثواني يا دكتور، لكي تضعنا في مواجهه غير عادله، غير مطلوبه، غير مشروعه. بدل يا دكتور ما حضرتك كنت تطلع تقول الكلام ده وتبلغه لنا عن طريق الانترنت ولا عن طريق الشاشات والفضائيات، وبدل ما انت كنت المفروض تقابلنا تقول لنا الكلام ده ولم تقول لنا. انا قلت لحضرتك الكلام ده. انا قلت لحضرتك في مكتبي كان من الافضل ان تفكر ايجابيا وتجد لكل المعتصمين بوزيتيف انرجي. تعالوا اشغلكم، تعالوا اجيب لكم. حضرتك عرضت عليا ان هؤلاء يجوا عندي البرنامج وقلت لا. هل حضرتك عرضت على خيري انه يجي له زملاء؟ لا ده انا طلبت زملاء، طلبت من اول يوم قابلت الدكتور يجيب لي زملاء يقعدوا جنبي هنا على الاطلاق. انا مش عايزه نخش في حوار يتحول الى انا بتكلم على اللي من الداخل واللي من الخارج. كلامي محدد. انا قلت لحضرتك لو ان شركه صوت القاهره انتجت البرنامج ده هيبقى شيء عظيم جدا. بنتفاوض يا دكتور، التفاوض مع حضرتك يا فندم. حضرتك بالتفاوض بتسبق باعلان شيء لم نعلن عنه بعد. احنا لسه بنقعد على الترابيزه نتفاوض. هذا هو التفاوض وهذا هو الاعلان، ان تجلس على مائده المفاوضات وتتفاوض. مع صوت القاهره حضرتك بتتفاوضي مع صوت القاهره اذا انا ما بتفاوضش معاك، انا بتفاوض مع صوت القاهره وهذا حق. طيب وهذا بطلب منك على فكره، مش انا طلب مني. وانت اسالي الاستاذ ابراهيم العقباوي والاخ وليد، انا كلمتهم مره حضرتك وصلوا للحلول بس من غير ما يبقى في تكبير على الاتحاد. طيب انا ارجو بس الاسبوع الجاي هذا غير
وانا بقوله لحضرتك بما اننا في عصر الديمقراطيه بقى بقوله لك على شاشه التلفزيون المصري، هذا غير مقبول ان تهدد العاملين عندي داخل برنامجي من قلب مصر وان تهددهم انهم سيرحلوا الاسبوع المقبل، هذا غير مقبول وانا لن اقبله، وانا لن اقبله لاصغر عامل في داخل تلفزيوني وداخل برنامجي، وهذا التلفزيون يا دكتور انا معك باسم كل زملائي يا لميس، بس كل زملائي بيقولوا لي احنا كمان رافضين هذا الاسلوب تماما، وهذا لن اقبله على قلب مصر ولا على مصر النهارده، غير مقبول انك ترفض الناس على الهواء، غير مقبول. الكاست اللي بتدفع له من الاتحاد، احنا لان نظرا لامكانياتنا مش هنقدر ندفع لهم، فمش هنقدر ندفع لهم معنا. القاهره هتدفع. لميس يا دكتور كي يكون الحوار مبدئيا. لميس احنا كنا بنتفاوض على ميزانيه. لميس انا اتمنى كمان من الدكتور سامي، يا دكتور سامي أنا بس علشان لا نشغل الساده المشاهدين فهذا امر داخلي، نحن نتحدث عن سيستم، عن مؤسسة كبيرة فيها 40,000 موظف حضرتك اللي بترأسهم دلوقتي، احنا بنتكلم عن سيستم، هذا السيستم بما تم فيه في خلل، يا ريت حضرتك يبقى في اجتماع ونطلع نقول للسادة المشاهدين كل برنامج من البرنامجين دول دخل كام في السنة، مصاريفه كانت كام في السنة، هذه البرامج الناس دول خسروا في برنامج في هذا المبنى جاب هذا المبلغ في الأرباح بتاعت هذا البرنامج أو من قلب مصر، راحوا فين؟ انت حضرتك قلت لي انا مش عارف الفلوس دخلت في حساب، حضرتك قلت لي انا بقول الشهاده، حضرتك قلت لي برنامج جايب 70 مليون اللي هو البرنامج ده اللي تكلفته بعد ما اتشال منها مبالغ كتير جدا مش هتوصل 20 مليون، في 50 مليون 60 مليون راحوا فين في التلفزيون؟ من حق الناس والساده المشاهدين اللي بيتفرجوا علينا لما هو احنا ماشيين من هنا يعرفوا ان هذا البرنامج كان بيدخل سنويا 40 و50 مليون زياده عن مصاريفه، نعرف الفلوس دي راحت فين. انت رئيس الاتحاد لازم الساده المشاهدين يعرفوا كل مليون طلع ودخل، ويا ريت نعلنه عن الناس. تمام، ونقعد ونشوف كل الكلام ده، لكن انا قلت كلامي محدد. تمام، اللي بياخد بشكرك يا لميس. 150,000 جنيه شهريا احنا ما نقدرش ندفع المبلغ ده. تمام يا فندم، نظرا للظروف بتاعته. يا دكتور ارجوك ما تاخدناش لمعركه ان خيري بياخد فلوس كتيره او انا ما باخدش يا لميس خالص، انا متطوع مجانا ولم احدد زمنا. هذا نعم. سعر لما بتجيب اي معد، وعلى فكره من داخل التلفزيون لو الزملاء جم يشتغلوا معانا وانا ارحب بهم هياخدوا نفس الفلوس دي لانه بيعملوا هذا المجهود، وانا ارحب بهم، وانت لم تعرض عليا ولم تعرض على لميس. انت خفضتوا من اجور العاملين عندكم كام يا لميس؟ لا مش هنقدر نديهم. انا مخفضه اتليست من 20 ل 30%. احنا 30% كل العاملين في مش هنقدر نديهم نصف اجري ومن 20 ل 30% من العاملين، وانا متنازل عن اجري بالكامل و30% من كل العاملين في البرنامج. ما نقدرش ندي مبالغ زي دي دلوقتي في ظل وجود لازم تشتغل. لميس، وليس ان تمتضي صهوه جواد البطوله على اعناق الصغار. الرساله وصلت يا لميس. احنا بنتكلم عن واقع لميس. دكتور سامي، انا دكتور سامي لميس، انا بشكركم جدا. انا اسف لو سمحتوا، انا الوقت خلاص دخل. انا بشكركم جدا. هو في اجتماع يجب ان تعرض الاوراق جميعا امام اعضاء المجلس الاعلى للقوات المسلحه اللي طلبوا مننا ان احنا ننتظر واللي كلفونا ان احنا نقعد نشتغل. هنقعد معاهم مش علشان شيء، انا واحد من الناس ماشي خدت قراري لصالح هذا البرنامج، انا هروح اقعد ونتفاهم من الزملاء اللي يجوا يشرفوا، وزملاء محترمين وكلهم ناس ناجحين، ولازم نحافظ على هذا الكيان، هذا البرنامج، هؤلاء الزملاء. فهنقعد مع المسؤولين اللي قعدونا وطلبوا مننا ان احنا نقعد لحد ما نتجاوز هذه المرحله ونتناقش في كل حاجه لصالح البلد مش لصالح حد تاني. مفيش حسابات شخصيه، نحن نتحفظ على اسلوب اداره كان غريب علينا شويه.